بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ انا جايلكم النهارده بفيديو جديد، يا رب يعجبكم ان شاء الله. النهارده بقى هنعمل مع بعض كده اكله جميله تحفظيها عندك بقى للعيد الكبير ان شاء الله. النهارده نعمل بقى كوارع وممبار وشويه حاجات كده جميله. قلت اما اقول لكم بقى ايه على طريقتي وان شاء الله تعجبكم. انا جبت الكوارع اهي وفضيتها في الطبق، وحطيت عليها شوية ملح وشوية دقيق وشوية ليمون. وبصوا يا دوبك ايه، قعدتها شوية كده بتاع 10 دقايق. بصوا هي نظيفة ومتنضفة وزي الفل. انا كنت جايبة الكوارع دي من هايبر، فبصراحة بتبقى نظيفة وبتبقى جميلة بصراحة خالص. يعني ما فيهاش ولا شعراية ولا فيها وساخة ولا فيها اي حاجة، بتبقى زي الفل بصراحة. زي ما انتوا شايفين كده اهي، انا شطفتها وشلتها. وكان عندي الممبار، انا كنت عامله لكم الفيديو طبعا بتاع تنظيف الممبار. هوريكم بقى دلوقتي وانا بشطفه وانا بحشيه، وهوريكم كل التفاصيل كلها دلوقتي ان شاء الله. هنا بقى حطيت حلة على النار، قطعت فيها بصلاية وطماطماية وجزراية وورقتين لوري وفصين حبهان. حطيت فيها بقى كل الحاجة بتاعة الشوربة. ماشي. وحطيت كمان عودين كده قرنفل. وقلت ايه، نسلق بقى الايه الكوارع. بصراحة كانت تحفة. انا عملت كوارع كده وعملت ورق عنب بالكوارع، برضو كان طالع جميل جميل جميل. جربي طريقتي وان شاء الله ان شاء الله تعجبك. انا هنا اهو حطيت الكوارع بقى في الحلة عشان تتسلق، وايه ونغطي عليها ونسيبها بقى ايه تستوي كده براحتها. هنا الممبار بقى كنت مصبناه معاكم في فيديو، اللي ما شافش الفيديو ده يرجع للفيديوهات اللي ورا. يعني الفيديو كان قبل ده بفيديوهين بيتهيألي او 3. كنت موريالكم طريقتي في تصبين البتاع ده، الممبار. كنت مورياكم 3 طرق لتنظيف الممبار. بقى بصوا زي الفل وجميل بصراحة. شطفته اهو شطفة حلوة كده، شطفة نظيفة. ورحت ايه، وقلت بقى ايه هحشيه. هقول لكم بقى على طريقتي الحشو بتاعتي. سهلة جدا سهلة جدا، ومش متعبة خالص، وما فيهاش اي حاجة. هنا اهو غسلت الرز، خليته زي الفل. الطبق ده بتاع الرز. انا طبعا غسلت فيه الممبار، وغسلته بالصابون والليفه وكده. يعني ما عملتش فيه على طول، لا طبعا غسلته جدا. غسلته قوي، يعني غسلته غسله نظيفه عشان خاطر ما ينفعش من مطرح الممبار وكده. هنا بقى غسلت الرز اهو، حطيته في بوله. وكنت عامله في الخلاط بصلتين على كام طماطمايه على قرن فلفل في الخلاط. يعني انا بضرب كل ده في الخلاط، بصلتين على كام قرن فلفل على كام طماطمايه كده، حسب بقى الكميه اللي انت بتعمليها. وحطيت بقى التوابل، شويه ملح وشويه كمون وشويه شطه وشويه بهارات لحمه، واللي هي السبع بهارات. وجيت طبعا لقيته في البولة، يبقى مش عارف اقلب، فرحت حطاه نقلاه في الطبق ده تاني. هنا بقى كان عندي الخضرة. بصوا الخضرة، انا كنت مفرزة الخضرة دي معاكم. بصوا الخضرة جميلة وخضرة وزي الفل. ماشي اهو، حطينا بقى الخضرة وحطينا كده الرز والطماطم والبصل والفلفل وكل حاجة حطيناها. كل حاجة حطيناها اهي زي الفل كده في الطبق. وهنحط واحدة مرق الدجاج كمان. وده نعناع. كنت جايبة النعناع وكنت منشفاه. فرمت النعناع كده بايديا وحطيته. بصوا برضو النعناع بيديله طعم جميل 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 بصراحة. ولسه هحط كمان اسمها ايه دي، واحدة مرق الدجاج. انا بحب مرقة الدجاج بصراحة في كل الاكل. انتي مش حباها عادي استغني عنها برضو، مش فارقة يعني. لكن انا بصراحة بحبها.
فانت لو فارقه معاك الموضوع ما تحطهوش. وشويه زيت، شويه زيت حلوين كده عشان خاطر ايه يمشي معاك الممبار، وعشان ما يبقاش معجن بقى من جوه وكده. هنا انا جبت دي لقيت الممبار ضيق مش عارفه احشيه، فقمت جايبه القمع وقمت حاطاه فيه. بصوا بالقمع اتحشى. عملت كيلو الممبار ده ما كملش 5 دقايق، والله العظيم ما كملش 5 دقايق بالقمع. يا دوبك حطيت كده وجبت بظهر المعلقه، ظهر المعلقه عشان ظهر المعلقه رفيع. رحت بقيت ازق بظهر المعلقه. بصراحه ملاه وخلاه زي الفل. انا بقى اللي هو كان ضيق الممبرايه اللي هي ضيقه دي، عملتها ممبار اللي هو المدور، اللي هو البوبس، اللي هو الصغنن كده ومدور. هتشوفوا دلوقتي انا هعمل ايه. انا هقسمها حتت صغننه كده وايه، وهعملها كور، وهربطها هربطها ما بين كل واحده والتانية كده بفتله، فتله عادي خالص، الخيط اللي احنا بنخيط بيه. او جبت بكرة الخيط وايه وحطيته على الصينيه اهو. وهفضل بقى ايه اقسم حتت كده واربط بالفتله، اقسم حتت واربط بالفتله. ربطت الاول الحرف اللي من فوق خالص، وبقى اللي هي الحته اللي من فوق خالص اللي هي الحرف، وبعد كده بقى بقيت اقسمها واربط بالفتله، اقسمها واربط بالفتله. كان طالع جميل قوي، كان شكله كمان يعني ولادي كانوا حابين الشكل ده، اللي هو القطع الصغننه كده يا دوبك على قد البق كده. والباقي بقى عملته عادي، خليته صوابع عادي. بس كده اهو زي ما انتوا شايفين اهو، بقعد بقى اربط كده ما بين كل واحده والتانية، اربط فتله، اقسمها كده بس حتت واربط فتله، اقسمها حتت واربط فتله. هتشوفوا كمان بعد ما يتسلق بقى، وبعد ما بعد ما احمره هتشوفوا يبقى شكله ازاي. وسهل جدا الفتله، سهل جدا ان انت تشيليها يعني يا دوبك اول ما بتشدي الفتله كده بتلاقيها اتقطعت، وهو كمان ايه اتقطع. بس انا هسلقه وهو كده سليم، يعني هسلقه هو حته واحده كده مع بعضه سليم، عشان ما يفضلش يخرج الرز اللي جواه. هنا بقى الكوارع كنت بشوفها كده، بطمن عليها واشوفها استوت ولا ما استوتش. اهو بصوا حطيت فيها الشوكة لقيتها ايه استوت. بصوا هي بالشوكة دب في كده الشوكة تلاقيها ايه استوت. فهنا كان قعدت بالظبط ساعة الا ربع، ساعة الا ربع على النار. بس انا بحطها على نار عالية الاول، وبعد كده بوطي النار واسيبها بقى تقعد براحتها على النار. قعدت ساعة الا ربع زي ما تقعد. هنا بقى كنت جبت الشوربة اللي انا هعمل فيها الايه الممبار، قطعت فيها برضو بصلاية وطماطماية، عشان انا بصراحة يعني هي كده كده الشوربة دي بتترمي، بس الممبار بياخد من طعم الشوربة دي. حطيت ورق لوري وحبهان برضو وكل حاجة، حطيتها حيقتها تبلتها زي ما بعمل الشوربة العادية خالص. او حطيت بصلايه وحطيت الورق اللوري والحبهان زي ما بعمل الشوربة العادية خالص. عملت برضو ايه شوربة الممبار. اول ما ابتدى يغلي، دي المية اللي هي كانت باقية من الحشو بتاع الممبار، يعني الحشو اللي كان باقي من الممبار انا خلصته كله، حطيت الرز كله، بس بيبقى فيه ايه شوية مية باقيين كده في الاخر، فقمت ايه حطاهم في الشوربة دي، اللي هي يعتبر يعني صلصة كده، حبة صلصة صغننين بس. وهنا بقى كنت حشيت الممبار بقى كله اهو، وحطيته في الحلة بقى يتسلق. وهعمل بقى جنبه كمان ايه شوية ورق عنب دلوقتي برضو هلفهم. بس انا كنت عاملة يعني الخلطة بتاعت المحشي، كان عندي صلصة متسبكة و... وعملت بقى منها ايه خلطة المحشي، عشان انا مش بحب بصراحة اعمل خلطة المحشي بالبتاع ده، بالخلطة بتاعة الممبار. بحسها ان هي بتبقى يعني مش طعم المحشي.
عشان دي بتكون ني في ني كده، يعني الطماطم مضروبة في الخلاط عادي ما استوتش، والبصل وكله. لكن التسبيكة بتاعت المحشي حاجة تاني. بس هنا هو بقى الكوارع طلعت منها وحديتين كده عشان احطهم في في الحلة بتاعت الورق العنب من تحت. بس انا هعمل الورق العنب ده هعمله في بتاع ده في الطاجن. هنا اهو فصصت الكوارع. بصوا زي ما انتوا شايفين انا فصصت الكوارع كده، قطعتها حتتين تلاتة كده، وايه و... وهحطها دلوقتي في الطاجن يا دوبك. بس انا كنت هعمل في دوت، وبعد كده رحت قلت لا اعملها في الطاجن الفخار، هتبقى احلى في الطاجن الفخار. هنا هو بقى بصوا حطيت الكوارع تحت اهي، وهنا ورق العنب ده ورق عنب بلدي جميل صغنن كده وجميل اهو. بصوا ورق العنب اهو حطيته بقى. بصوا طريقتي في حشو ورق العنب، انا بحشي ورق العنب سريع بصراحة و... وسهل، عشان طالما ان الورقة حجمها حلو فبتلاقيه بيتحشي معاكي على طول. بس ما تنسونيش بالاشتراك وباللايك يا حبايب قلبي، لاختكم حبيبتكم ياسمينة. بصوا هو الورقة طالما ان الورقة مقاسها حلو، يعني حجمها حلو، فتلاقيها بتتحشي معاكي سهلة وجميلة. لكن لو الورقة كبيرة طبعا بتقسميها نصين فبياخد معاكي وقت شوية. لكن بصي هنا الورقة دي كانت حجمها كده ولا كبيرة ولا صغننة، فكانت بتتحشي سهلة وسريعة بصراحة. هنا هو حشيت بقى الورق العنب، واقوم مزوده الشوربه، واقوم حاطاه في الفرن بس ويستوي وخلاص. بيستوي في الفرن في اقل من نص ساعه بتلاقيه استوى وبقى زي الفل بصراحه. اهو هنا بقى انا طبعا مش هقعد احشي الكميه كلها معاكم، انا حشيت شويه كده، والباقي بقى رحت قعدت حشيته لوحدي، ورحت حاطاه زودته شويه شوربه من بتاعه الكوارع. الشوربه اللي هي بتاعه الكوارع. بصوا الشوربه بتاعه الكوارع حطيت عليها معلقه صلصه وشويه ملح وفلفل. طبعا انا كنت متبلاها ملح وفلفل، وقمت حطاها في الفرن اهو. غطيته وقمت حطاه في الفرن، ده الغطا بتاعه. بصوا ما شاء الله. كنت عامله بقى جنبه شويه فته، وكنت عامله بقى الكوارع اهي اللي هي بالشوربه، وهنا الورق العنب بالكوارع، وهنا الممبار. بصراحه كانت اكله تحفه. قولوا لي بقى تسلم ايدك. بستنى كومنتاتكم كلها يا حبايب قلبي. ورشيت شويه فلفل على الوش كده، فلفل اسود. وبصوا الجمال بقى، ادي ورق العنب وادي الكوارع، وعملت جنبهم شويه فته صغننين خالص كده، والممبار. بصوا الجمال. بس كده، والفيديو بتاعي بقى كده خلص، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.